اذا كما قلت لكم البنات، هاد هنا هاد الهبطه هادي ما كنخدمش بزاف، يعني غير كيكمل ليا هاد الخيط غادي نحبس ونرجع نخدم النص الصندوق ديالي. علاش؟ لان باش كتجيني هادي مقاده، بعدا كتجي هاد القلبية ملاصقه مع هنايا، كيجيو ملاصقين، يعني كتجي متصوله، كتجي طرف واحد. زيادة على هذا حنا ما غاديش نهبطوا هنا حتى لتحت. علاش؟ لان تقدر هاد الزواقه ما تعجبناش، نبغيو نديرو شي زواقه اخرى ديال الغرزه وحده نيت، غادي نحلها غتجيني ساهله، ماشي بحال ملي كنهبط الهبطه كاملة وعاد باش كنبدا نقطع هادشي كامل. لا، الا ما عجبتنيش غنقطع هاد شوية. كاينين بزاف البنات كيديروا واحد الخطا، هو انهم كيجيو كيخليو هنا هذا خاوي، كيخدموا هاد النص طوق ويقطعوا ويطالعوا مع هذا، وعاد كيهبطوا يرجعوا مع هاد الهبطه هادي. وهاد الخطا كانت وقعت فيه واحد السيدة، انها خلات غير حساب غرزه هنايا، خدمت النص طوق كامل حتى كملاتو، ومن بعد ملي جات بغات تخدم قالت لها مولات البياسه لا انا باغا هنا 3 الغرزات، فبالتالي ما عندهاش اش غدير لها. علاش؟ لان يلا قياس غرزه وحده. اذا كون بغيتو 3 الغرزات غتخدموا، تبداو هنا شي زواقه فيها 3 الغرزات، هنا كتشدوا بها واحد الطريف وكتخدموا هنا. ديك الساعة الا ما عجباتكمش ولا مولات البياسه ما عجباتهاش كتقول لكم رجعوا، راه ما بغيتش، كتحلوا لها هنا وغديروا نيت 3 الغرزات ولكن في واحد الزواقه اخرى. اما ملي كتخليوها هنا خاوية وكتبغيو تزيدوا عدد الغراز ما يمكنش، لان غتجيكم مشنقه. وملي كتعمروها عاوتاني بواحد العدد ديال الغرز، مثلا غرزه وحده، وكتجي السيدة كتبغي تقول لكم كبروا، ما كتلقاو ما كتكبروا. اذا كتشوفوا الزواقه اللي بغيتو ديروا هنا، يعني ماشي النوع، غير عدد الغراز، كتهبطوا به شوية غير شوية، كتحبسوا وكتخدموا هاد النص طوق من هنايا. ديك الساعة الا عجبتكم هاد الزواقه ملي كتكملوا هنا كترجعوا كتكملوا، ما عجبتكمش كتجيكم بعدا راه كتكون ساهله، ما غاديش تحلوا منها من الراس، غتحلوا غير من هنا وكتعاودوا الزواقه ديالكم. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا.